سلام. سلام خوتي، welcome back to my YouTube channel. I hope that you are doing well. عندي بزاف ما بنتش في يوتيوب على بالي. This vlog is going to be a vacation vlog. Vacation هذه c'était prévu تبدا غدوه. Prévu غدوه الصباح نروحو تما. اليوم خرجت كاع باش نشري زعما last minute things. شفت هاد الشابو كي راكم تشوفوا. ايا finalement رايحين دوكا. نعاود نتصل معاكم كي نلحقوا تما. Bon خوتي، انا لحقنا. ترقبوا ترقبوا، دوكا نروح نرقد parce que عيانه. انا هنا تشوفوا. سلام خوتي، we're back. We had dinner وكاع. عباكم شغل انا راه نتاعي نهضر فيها l'anglais. هاي دوكا كان يعاود نسينا juste العربيه، جاتني anormal surtout في يوتيوب. المهم انا قصارين البحر كيما شفتوهم قبيل. هذه هي، هذا هو اللي على جالو قطعني شوميزي. في هذه خاوتي شبيه تخيل علينا جا خوتي. انا راني حط عليها شايفين. انا artiste خاوتي. انا في ولاية بومرداس، مدينة بومرداس بومرداس بومرداس. احنا ميتة الحالة ليكم الناس عباد عايشين منا حية منا تما حية plage privée je pense. حنايا خوتي من مقبلوني قاعدة لهنا يكون كي شي راقدة. كوكوش نوضي. تسمع فيا؟ صباح الخير. هذه la première fois نوض مع صباح ربي هكايا في حياتي نهبط البحر à pied. نروح نشوفو البحر اذا calme ولا لا. لا، البحر يغلق على 7. تما عيانه صافا. سهلة. خوتي ماشي كاع غارق، انا عرفت نعوم deux pas deux pas، c'est bon راني في الغارق. خوتي رحت ضربت عومه صغيرة، دوك نعطي لكم a little review. اكتبوا فيها little review على البحر. انا ما خدمتش البحر ماشي غارق. نحب البحر يكون غارق parce que لو كان البحر ماشي غارق معناتها كاين بزاف دراري صغار، ما نحبش نعمل دراري صغار. هاوليك نهبطو درجة برك نحقولو. À part ça انتيك انتيك. عرفتي عيانه c'est que يغلق على 7 وما يحش الصباح بكري، وانا داك وين نحب نعوم. حنا دوكا رانا في بومرداس، donc ال but c'est نفيزيتيو بومرداس la ville parce que تاني هاد ال complexe ما فيهش بزاف. كيكون la vue منا magnifique. والدار داخل بزاف انتيك. نوري لكم الحانوت، هاوليك الحانوت غير لهنا شوية sunset خوتي. Normalement دوكا اللي نعومو غلقونا البحر 12 تاع الليل هبطنا. شوفوا البحر bon ماشي يبان. غدوة الصباح نوض على 5. نوض كاع معاها. نوضهم كاع 5 نشوف ال sunrise. ما باناش يحلونا la plage ولا لا. لا، اذا حلوا لنا tant mieux، sinon نقعدوا لا نشوفوا ال sunrise حتى يحلوها نهبطوا نعوم. حتى في يوتيوب ما باش اذا حيشوفوها تاع انستغرام. Mais خوتي على 4 صليت الفجر وقلت نهبط نشوف lever du soleil، ياك نشوف lever du soleil. الله الله منا. ايا رحت ليها لقيت الباب ماكش باش تدخل. نوصل بحال على 7 لقينا الباب هذه باش نهبطوا البلاصة وين جاية la vue Japon باش نشوفوا ال sunrise. ما يخلوش ما يبقى نشوفوا ال sunrise على هكا. دوك ما باش ندير نتسنى agent يجي يقول يحل لنا. Je sais pas, je sais pas. الزهر داك الزهر. المهم البحر حرمونا منه. شحال نخدم reel تاع sunrise. نخدم reel تاع نشكي من الجزائر. شي شامبون الشمس. نرجع للوقت، نرجع 6 صباحا. خوتي درنا كلش à part غير ال sunrise ما شفناش. مسكين وخايف، شو خايف يدنا عليك يا عمري. j'espère تكونوا استمتعتوا بال sunrise خوتي. شكرا على المتابعة، راح نرقد. سلام خوتي. ماش نحي هاد الشميزين من الاخر، ما كاش شميزين نستحلاه في الصيف كيما هاد الشميزين، تسمى don't judge me. البحر مغلق اليوم، ما قلت لكمش البحر مهول، تسمى غلقوه لنا. واش با مهول؟ واش ماش با مهول شغل normal. تجي هاد البحر ما تقولش عليه مهول parce que tout simplement ماشي غارق، عمو normal. مغلقينه. c'était هنا prévu ندير الفيديو تاع sunrise mais ايامنا. كنت نروحو شوية لبومرداس نشوفو la ville، jamais ما شفناها. كاين resto لهنا اسمه ماك غريل ياك، ما بصح الكتيبة تاعو شغل تاع واحد l'université في كندا اسمها ماك جيل، le même logo برك زادو هذاك ال R. اي كي قلت لها ماما قالت لي طلعي صوريها. هوليك ال golden hour. صوريني صوريني. واش خونا واش. السلام عليكم خوتي، نشوفوا واش تسمعي في مدينة بومرداس، بلدي بومرداس. شفتوا أنا قاعدين شباب عايشة، الناس مطايشة. راح نتعشاو خوتي. خوتي ضربنا واحد البيتزا شحال بنينه، واحد الماريني شحال بنين. هاوليك اسماء يسوي نكتبوا لكم لهنايا اذا جيتو بومرداس زورو. نولو نصلو نرقدو، ما نوضوش غدوه نشوفو ال sunrise. شحال الشباب sunset خوتي. كاين واحد ال train يدور على كاع بومرداس، البارح شفناه، اي قال لك اذا تجو تسمعنا رايحين نركبو فيه. ال train هذا يبان شغل تاع les jouets ولا مش تاع الصح. كاين شوية mais معليش expérience. ركبنا في train تاع الصح، نركبو في train تاع فستي. واش ديتي شحال ديالنا؟ هادي كاع ولا كدايرها لنا؟ انا غير هكا. عاودنا ولينا ديكو حيطيح حيطيح حيطيح. ولينا راهي والله ما بالي وقيلا 11 ولا 12. المهم مانيش حابة نقعد في الدار دوكا، cause عندي le choix نقعد، عندي le choix نخرج، pourquoi نقعد في الدار. غدوه عندي خدمة باك نديكم معايا، probable نفلوغي لكم شوية behind the scenes. انا غدوه عندي tournage غير لهنا ماشي بعيد، انا نولي هاد البلاصة حاجة واحدة اخرى في الليل. شي بان او يبان لكم بحال خوتي او يبان à part ça. والله ما نسيت كيفاش نفلوغي، ما باش واش نهضر لكم خوتي، شنو نهضروا شنو نهضروا واش نحكيو. صباح الخير خوتي، انا رايحين لهذاك ال tournage اللي قلت لكم عليه البارح، راح نديكم معايا. هي راهم يعيطوا لي. We are here. سلام خوتي. السلام عليكم. شكون نحب نيغوسيو معاهم يعاودوا يحلوا لنا ال site. قلتي راسك راسك. خوتي ليكو هاد la vue. اليوم حلو البحر، نهار كانت عندي خدمة حلو البحر. رانا هابطين، قالك البحر راهو calme، on verra. ليكو شحال عفاره. العومه راه interdit، شغل عمنا بصح دوكا تهول البحر، هي en vrai ماهوش كاع مهول. المهم selon هما هو زعما قالك ما تعوموش، انا نقول لك ادخل خويا نشجعك، او سي يدخل بالخميس، ما بالناش اذا هذا مهول، هذا مهول تسخروا بينا. قال لك ما تدخل، وقيلا ما شكيتش يدخل باش كيش يدخل، ما عرفتش باش كيش. honnêtement ماش حيدخل خويا، حيكوف راسو هكا زعما يطبق راسو، ما يعاود يولي. ها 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 قلت لكم. Bonjour خوتي، اليوم البحر calme، drapeau vert، ça va. اليوم ما يخلوهم يبعدوا. البارح كيف غير كنت سنين بعد هكا، سنين تسن بعد شوية بدي يسخن لي، بدي يسخن. عمنا انا طالعين، هذه هي كاش update. الشامبينيون في وجهي غير يزيد. خوتي كاع فطروا غير انا حتى واحد. شحال نروح نشري بيتزا ناكلها، parce que vraiment ماما طيبت سباغيتي، سباغيتي برد، وباش نسخن يحم باباكم كيفاش نسخنو سباغيتي، نشعل عليه من التحت وندير له الزبدة، ندير له الزيت، خلينا عاد مازال ما وجدتش بيتزا. حم باباكم normalement بيتزا دايما كاين، راح ناكل سباغيتي. طلعت البحر سيد نرقد، ما خلونيش كاع نرقد. ودوكا درهم spectacle، جابو مهرج باش جابو بس n'importe quoi. يلا شكون يزيد؟ يلا يلا، ها ها الاندونيسي. Be for real، be for real. رايحة البحر خاوتي، ما درناش او محلول عليك تاع البيتزا. البيتزا اللي مكيتاش الصباح ناكلها دوكا. بيتزا vraiment ما فيها والو، المهم راني ناكل بيتزا، هذا هو الصح. Another day، another sunset خوتي. المهم قبيلة تبقوا شهدة نحل، اي نحل راهو يتدور خوتي، ما راهيش تعجبني. نوريها لكم تشوفوا خوتي، ما مش حندنا، مش حنريسكي. Loser. انا خبطت غادي يعني. الاخر وينك طاير؟ وين؟ لا في الجاي ولا دراري صغار. يا خليني نجعل سابا. يلا ايش كيتي نطبح هكا؟ لكم هدية. سلام خوتي، البارح لعبنا loup-garou، ما في مثل، بصح لعبنا loup-garou حتى 4 تاع الصباح. دوكا normalement la même chose، بصح ماشي حتى 4. انا رايحين نحوشو على العباد تاع البارح باش نلعبو معاهم. اليوم ال dernier jour تاعنا، dernière هبطة للبحر، غير ندوزنا نروحو غدوة صباح. صباح نرقد اليوم parce que لازم نخرجو على 8 تاع الصباح، وانا راني نرقد على 4 5. زدت حرقت خوتي، قريب يغلقوا البحر. خليكم تستمتعوا. الحمد لله داينا بابيلون، ودينا بابيلون. اخر sunset رايحين نشوفها فيكم. ما شاء الله، حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله خوتي. وليكو هاد الشجرة فيها زواوش، شفتوا كيفاه؟ بسم الله ما شاء الله. صباح الخير خوتي. تاعي كيما راكم تشوفوا، nuit blanche. اصبروا، ماما واقع ناضت، ماما ناضت وفقتنا بلي عندنا nuit blanche. Bon, c'est bon، هضرت مع ماما. Sunrise 7. من البارح ما رقدتش وانا هابطين البحر، ما باش نعوم، مش كيش نعوم honestly. ما باش نكمل ال vlog لهنا خوتي، mais thank you for watching.